ابو جنة، طبعا هذا اللي سويته كلش مو حلو، الله شاهد. يعني انت انسان ناجح، ليش تسوي هيك؟ تعالوا شاهدوا هذا المقطع الفيديو. بس صار. هذا هذا. بعد. لا والنعم. بلا. الله يكتب. بلا والله. قد صارت؟ 700. 700 ولا. طبعا الولد تعناكم من الناصريه للموصل على مود يلتقي بيكم ويسولف وياكم ولا اخره. وهذا الشخص اللي اسمه عباس ترى انسان كلش فقير، مو شلون ما كان، يعني بين قوسين على الهيته، يعني ما يحتاج انه تقعدون تصوروه وعلى مود هاك هاي فلوس، هاك هاي 100، هاك هاي 75، هاي من فلان شخص ولا اخره. ترى هذا الشيء اكبر غلط. يعني عود تشوفوني انه انا جاي انطي فلوس وما ادري شنو. لا ابو جنة، انت انسان معدل وانسان راقي وانسان ناجح وكفو من عندك، واهل الموصل كلها تحبك. يعني هاي الامور ترى ما يحتاج تسويها. انسان اذا تريد تعطيه مبلغ من المال عادي، يعني ما يحتاج انه تصور هاك شوفون عود انا انطيت لفلان شخص. لا، خليها بينك وبين نفسك وبين رب العباد وبس. ما يحتاج يعني هذا الشيء ترى كلش مو حلو بحقك، الله شاهد. ولو اني انسان احبك واعزك واحترمك واعتبرك اخوي الكبير ومثابه الي، الله شاهد، لا اكثر ولا اقل. بس هذا الشيء اللي سويته انت حيل ضوجني، واغلب الناس ضوجتهم. كل الحب والاحترام لك وكل الحب والاحترام لعباس. ولا تنسون حبايب قلبي، هاي الرسالة دزوها لابو جنة، وان شاء الله يسمع الكلام مالتي. تحياتي لكم يا حلوين، ولا تنسون حطوا لنا اللايك والمتابعة وحركه الاكسبلور، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي، وتابعوا حسابي على انستغرام، الرابط بالوصف. تحياتي لكم يا حلوين.